السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق السنة الثانية إعدادي. الدرس ديال اليوم عندنا لا سينونيمي. لا سينونيمي شنو هو المعنى ديال السينونيمي؟ علاش كنستعملوها؟ شنو هما القاعدة أو القواعد المتبعة لاستعمال هذه الطريقة ديال لا سينونيمي؟ هادشي اللي غادي نشوفو في هذا الدرس. قبل ما نبدا الدرس ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس. بارطاجيو الفيديو باش يوصل أكبر عدد ممكن من الأشخاص. عجبكم فيديو ديروا لايك، ما عجبكمش فيديو ديروا ديسلايك. كنتمنى التوفيق للجميع على بركة الله. لي سينونيم، عندنا الدرس ديال لا سينونيمي. لي سينونيم سون دي مو دو سونس فوازان. لي سينونيم هما الكلمات المرادفة. الكلمات المرادفة يعني لي سينونيم سون دي مو دو سونس فوازان. يعني كتكون عندك واحد الكلمه وكيكون عندك كلمات اللي هي الشرح ديالها او مرادف ديالها. داكوغ، هادو هما لي سينونيم. لي سينونيم فين ما كتسمع لي سينونيم هما المفردات. داكوغ، هي كلمه مرادفه لكلمه اخرى. غنشوفوا مثال. لي سينونيم سون دي مو دو سونس فوازان، يعني لي سينونيم هما الكلمات المرادفه. اكزامبل، مثال، كاين ميتر، instituteur, professeur, enseignant. عندنا 4 ديال الكلمات. maître, instituteur, professeur, enseignant désignent le même métier. هاد 4 الكلمات كيدلوا على نفس المهنة. le maître المعلم، instituteur مدرس، professeur أستاذ، enseignant كذلك مدرس. ديزين يدلنا على لو ميم ميتيي، عندنا نفس المهنه. هاد الكلمات دابا ممكن نقولوا سو سون دي سينونيم، هي كلمات مرادفه. داكوغ، كلمات مرادفه ديال كلمه ميتر، انستيتيوتور، بروفيسور، اونسينيون اكسيتيرا. هادو كلمات اللي هي مرادفات. داكوغ. Deux mots sont des synonymes. Deux mots sont des synonymes. يعني deux mots sont des synonymes lorsqu'ils désignent la même chose, la même personne ou la même idée. كنقولوا الكلمة أنها مرادفة. كنقولوا الكلمة أنها مرادفة إلا جاب الله كتدل على نفس الشخص، يعني عندنا كلمة وكتدل على نفس الشخص أو نفس الشيء. Par exemple, نفس الشخص هنايا maîtresse ولا le maître le professeur. عندنا نفس الأشخاص la même personne ولا la même chose شيء livre manuel شيء. عندنا أشخاص. داكوغ، أشخاص بحال le maître le professeur. داكوغ، المهم وكيدل على شيء بحال le livre, le manuel, le livre, le manuel. Une idée, fikra. كيفاش فكرة؟ Par exemple, gentil, نعطي المرادف ديالو. beau, زوين، gentil، ظريف، beau. داكوغ، يعني بحال هادشي دابا هما لي زيدي، يعني شي حاجة، شي فكرة، تعطيني المرادف ديالها. داكوغ. Deux mots sont des synonymes lorsqu'ils désignent la même chose, la même personne, la même idée. يعني كنقولوا على الكلمة أنها مرادفة للكلمة الأخرى إذا كتدل على نفس الشيء، نفس الشخص أو نفس الفكرة. Et qu'ils sont de la même classe grammaticale. هذا شيء مهم جدا. خص يكونوا في la même classe grammaticale. كيفاش؟ يعني إلا عطيتك كلمة فعل خصك تعطيني المرادف ديالو فعل. عطيتك النون اللي هو اسم فيرب، الا عطيتك فيرب فعل خصك تعطيني فعل. عطيتك النون اسم خصك تعطيني المرادف ديالو اسم كذلك. داكوغ. عطيتك ادجيكتيف خصك تعطيني ادجيكتيف، يعني صفه، نعت. ادفيرب، الا عطيتك ادفيرب خصك تعطيني حتى نتايا المرادف ديالو بالادفيرب. وهذا هو دابا الحاجه اللي هي مهمه. et qu'ils sont de la même classe grammaticale. verbe يعني أفعال، نون أسماء، أدجيكتيف صفات، أدفيرب اللي كاينين.
كاين نون فيرب ادجيكتيف اي ادفيرب. يعني الا تعطات كلمه ادفيرب، الا تعطي المرادف ديالها اعطي ادفيرب. داكوغ. الا تعطات ليك لو نون اعطي كلمه المرادف ديالها السينونيم ديالها، السينونيم ديالها نون. فيرب فيرب فعل فعل، وهكذا. بيان. اكزومبل، هنا نعطيكم مثال. اكزومبل عندنا انفونتي اللي هو اخترع، كريي ابتكر، كريي، رياليزي. الى لاحظتي او ار او ار او ار، يعني هادو كاملين فيرب. انفونتي، كريي، رياليزي. انفونتي، كريي، رياليزي، المعنى ديالهم هو يبتكر، يخترع. داكوغ. انفونتي، كريي، رياليزي. اكزومبل اخر، هنا عطيتكم لي فيرب وعطيتكم المرادفات ديالو بلي فيرب. هنا اسماء يعني الاسم. اكزومبل فواتور سياره، اوتوموبيل يعني كنقول لها فواتور ولا اوتوموبيل، اوتوموبيل فواتور، اوتوموبيل ولا اوتو بوحدها. كاينه اوتوموبيل اللي كتعني فواتور كذلك، وكتعني وكيقول لها حتى اوتو ماشي موتو، اوتو. الا لاحظتوا هنايا عطيتكم فواتور اسم، عطيت المرادف بالاسم، عطيت المرادف كذلك بالاسم. هنايا فعل فعل فعل. اون ريكور او سينونيم بور ايفيتي لا ريبيتيسيون. كاين اللي غايقول لك هاد السينونيم انا علاش غادي نبرس في راسي؟ ساهل بسيط. علاش كنستعملو السينونيم؟ باش نتفاداو لا ريبيتيسيون، حيت لا ريبيتيسيون في النص كتجي بلاص ثقيل. عوض ما نقول فواتور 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 في النص 5 المرات ولا 6 المرات، غنوع، غنقول فواتور، غنقول اوتوموبيل، غنقول اوتو. داكوغ. ولا الا جاب الله كنهضر في واحد النص على الاستاذ، ما غاديش نقول لو ميتر لو ميتر لو ميتر لو ميتر، بقى نكرر. كيجي كاينه لا ريبيتيسيون، التكرار سي اون فوت. الا كتكرر خطا. هادشي كيبين انك محدود، المعجم ديالك في اللغه الفرنسيه محدود، خصك تنوع ما يكونش التكرار. غتقول لو ميتر، لو بروفيسور، لانستيتوتور، لونسينيون، وكتنوع. يعني عوض ما تقول لو ميتر 5 المرات غتقولو غير 2 مرات، حيت كاين لو ميتر لونسينيون، لانستيتوتور، لو بروفيسور، لو ميتر. هذا هو الدور ديال لي سينونيم ولا لا سينونيمي. كنلتجئوا اليها علاش ولا كنستعملوها علاش؟ بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون، باش نتفادى التكرار في النص. وهذا التكرار كيعطي واحد الثقل، واحد الملل في لو تكست ديالك، يعني في النص ديالك. هذا هو الدور ديال لا سينونيمي ولا لي سينونيم. اون ريكور او سينونيم، اون ريكور او سينونيم، اون ريكور او سينونيم، اون ريكور او سينونيم pour éviter la répétition. يعني كنلتجئوا المفردات، كنوعوا منها المفردات باش نتفاداو لا ريبيتيسيون اللي هي التكرار. هادشي اللي عندنا في هذا الدرس. نتمنى ان الدرس مفهوم. يعني خلاصه القول على ان لي سينونيم هما الكلمات اللي عندهم نفس المعنى. مثال عطيناه ميتر، بروفيسور، انسينيون اي انستيتوتور. هاد لي سينونيم الا بغينا نعطيو لي سينونيم خصنا نعطيوهم على حساب لا كلاس غراماتيكال. يعني عندي فعل خصني نعطي فعل اخر اللي هو السينونيم ديال الفعل الاول. يعني الا كان عندي فعل، الا بغيت نعطي المرادف ديالو خص يكون فعل. عندي اسم اسم، فعل ادفيرب ادفيرب، ادجيكتيف ادجيكتيف. هذه هي اول قاعده. مثال عطينا انفونتي، كريي، رياليزي، اللي كاين لي المعنى ديالهم كاملين هو انفونتي، رياليزي، كريي هو اخترع، ابتكر. وكلهم يعني كلهم لي فيرب. انفونتي او ار، كريي او ار، رياليزي او ار. ومثال ثاني في الاسماء فواتور، اوتوموبيل، اوتو. اسم اسم اسم. يعني هنايا الا بغيت نعطي مرادفات كنعطيها على حساب لا كلاس غراماتيكال، يعني الانتماء ديالو واش فعل ولا اسم ولا ادفيرب ولا ادجيكتيف. هادشي اللي عندنا في هذا الدرس. نتمنى ان الدرس مفهوم. اللي عنده شي اقتراحات ولا شي تعاليق يكتبهم لي في الكومونتير. كنشكر دابا الناس اللي كيتفاعلوا معايا واخا قلالين، يعني كيتفاعلوا معايا في لي فيديو الى لاحظتهم. كنشكر كذلك الناس اللي كيديروا لايك، يعني كيشجعونا. يعني كاين واحد المجهود اللي كيدار، واصلا يعني كاين مجهود اللي كيدار ومع الظروف اللي كنعيشوا الى اخره. يعني هادشي ما عاد بغير الله. كيشجعونا بلي لايك ديالهم، كيشجعونا بالدعاء ديالهم. شكرا جزيلا لكم.
كنتمنى لكم التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.